هكذا سقموا روحهم بونجاح هذاك تلقى روحو يا خاوتي. ملي زوج. خوتي اسمحوا لي. ملي زوج ولا ما يلعبش كاع. اسمحوا لي خوتي، بونجاح كان meilleur buteur يا خو، يماركي يدير لها الروح، دوكا داروا لي السحور بال باينة داروا. حنا واش نقولوا بالماضي؟ شوف كيفاش داويه، تنحي له السحور يرقي له، هما بالسحور وحنا بالرقيه يا خو، ونعاودوا لهم خو 3-0 4-0. كاميرون خو ما تحراش، ما تحرش يا خو، ما لازم les joueurs يلعبوا sérieux، هذا ما كان. خوتي 3-0 3-0 خوتي 3-0.